وجهك انت، ما بقى فيك نقطة ديال الدم رسول الله على هذه الخلعة هذه. اجلس عايشه صافي مع الشيطان. دابا الدور هي بحال الدار. حنا زعما فتشنا عليها وفتشنا حتى على سنة ديالي، قلبنا عليهم الدنيا، فين باش يقدر يكونوا مشاو؟ هاي دابا شوية ما الدور بحال الدار ويكون مشات الدار ديالي، ما نعرف يا اختي. انا القلب ديالي ما لا يهنينيش، هادشي اللي عطا الله. العيلة الامانة في الرقبة ديالي، يمشي يعبيها يجرجر في شي قانته ويمشي يقيل شي مصيبة وزدق انا في المشاكل ديك الساعة. فين باش ندور انا؟ واش ما نقول انا على بنتي؟ فايني انا صرت غير بحال ولد السخر ما رجعتش. دابا هذه اكثر من 4 السوايع، هادو ما يكونوا غير تلاقاو مع بعض وعطاو اليد نجي هذا البلايا او مشاو لدار شي صاحب تام او شي حاجة. ايوا عندك تم شوية ال solde ونعيطوا لهم بالتليفون. لا والو اختي، انا ما عنديش حتى ال connexion، ما عنديش باش نعيطوا لهم في الواتساب. عرفتي يا اختي انت باش تجلس هنا في الدار ولا باش نهبط نولي الشرطة؟ اجلس اختي اجلس، ما عندك فين تمشي. دابا شوية هما يدوقوا. انا بعدا صيبتني كنت لا نقي الزنجلان هرقتو كامل. لا والو، انا باش نمشي بحالي للدار. انا خليت ديك القصعه ديال الزنجلان تم مرمية، اصطمت فيها وعطيت يدي من الزنقة. اجلس اختي الله يرحم والديك، اجلس هنايا في الدار وقيل الونين ديالك مع في الدور هنا والدوق او شي حاجة وصافي. انا باش نمشي نوالي الكارطه ونعيطوا لهم. امشي يا اختي انت والي الكارطه وانا ندخل للدار ديالي، وديك الساعة انت رد عليا الخبر وانا نرد عليك. وإلا تلاقيتي سناء ديالي قول اليوم يماك باش تشويك، هيدا قول لا هادي ما يكونش مشاو عند التطوانيه. ايه هادي ما طاحتش البال ديالي يا اختي والله العظيم. يكون دابا جالسين لا يدكوا فتاي وصافي صافي هي هذيك، بلا ما نمشي نسوق الكرطه. انا باش نجوز للدار ديالي وندوق عليها من تم. المخدر العيال صغيرين هيدا هما دابا لا يجيب لهم الله حنا ماشي مشطونين، فهمتي؟ ايوا انا مشيت اختي يلا. ايوا شايفه دابا ماشي حشومه عليك حبستني هنا حتى الضو ما عندكم، خليني الله يهديك نمشي بحالي. اسكت العيلة الله يخزيك يا كدابه، انا حبستك انت جيتي برجلك لهنا ولا؟ وانا الضيوف ديالي ما لا يمشيوش حتى يتعشاو ويقصروا ويضحكوا ويلعبوا مع راسهم هاد لا نتلقلب. وزيدون انت يا بنتي صافي درتي وحده منا، انت وحده من العائلة الخطيبه لابني ان شاء الله. يا شريف الله يهديك شمن خطيبه لابنك، انا خاصني نمشي بحالي، انا ما جوزش بالحماق. لا نقولها بوجهك صحيح، انت اللي حمقى. ما حمق والو، هو بالمخ ديالو بالعقل ديالو بالرزيقه ديالو. اشكون قال لك هو حماق؟ والله ما تصيب بحالو. يا شريفه والعواشر هادو باقي نهار ويومين من رمضان، اطلقني الله يرضى عليك، انا والله ما نشكل بيك، انا من العائلة ديالي باش يكونوا لا يواليو عليا. لا ما تخممش يا بنتي، ما يوليو عليك والو. انا دابا شوية نصرر عندهم ويجيو هنا حتى هما يجلسوا معنا ويسوقوا الطلبة ويسوقوا العدول ويقيوكم الكاغيط. لا لا ما نخممش، انا اصلا النهار الكبير عندي هو اللي يجوج فيه ابني. يا ربي انا حصله هادي. ايوا نقول لك يا شريفه عندك انت تليفون، اعطيني خاي تحت نضرب الخاي. لا ما تخافي، يقول لك عقلك باش نشكها بيك، خاي في اسبانيا وعنده الفلوس، انا باش نقول له يسرد لي الفلوس باش نقيو درب الصداق. خيار عندك خاك في اسبانيا؟ ايوا صافي هي نسيب ماشيكم في اسبانيا بخيره. علاش باش نضرب له يا بنتي؟ علاش باش تمرتو ونعذبو؟ خلي حتى نضربو الكاغيط الصداق غنعيط له يجي في الفرح الكبير. والله يا ودي علاش مزروبه؟ يا ربي وعلى وحده هادي اش باش نقول لها؟ هي تبان كذب عليها والو. ايوا خليني بعدا ندخل غير الكاليف. كانت تبلغ معايا الكلف احنا ما عندناش، نسوق لك السطال. هادي وحده عاود لا نقي في السطال، اعوذ بالله، ها غضب الله علينا ستو والله العظيم من العائلة الحومه. شوف الشريفة اللي طولوها قصروه، خاصك تطلقني من هنا او مشيت ديكلاري بيك، والله حتى ديكلاري بيك باش يدخلك للحبس. اصبر شوي، شحالك مزروبه؟ يجي حمد ديالي ونقيو العشاء، نعيطوا على الطلبة ونعيطوا على العائلة ديالك ونقيو الكتاب الله. ايوا ديك الساعة نمشي مع الراجل ديالك ماشي مشكل، اولا نمشي ونخليكم هنا صافي يا بنتي ما تعصبش. ايوا المهم انا باش نزرق عليك هذا، ايوا شبر الراحة ديالك يا بنتي. ولا اله الا خالتي عايشه مسكينه ماشي كون مرعوبه ولا تفتش عليا. غضب الله شدني لقيت انا اش عباني ندخل هاد الدار هادي. ربي يا ربي يا ربي ما يكون شي حال يا ربي، بالصار يكونوا لا يفتشوا عليا ويطلعوا ديكلاريو. يا ربي وجهي الريزو ويخدم ديك التليفون، بالصار يعيط لي شي حد. إما كتعطلت العايدة والله يجعلنا نديقو، يكون واقيلا مشات السارة ياك أو يكون طلعت للمدينة. هذاك علاش عدلتي راسي وقيتي هكاي؟ زعما أنا مخصوصة الله يجعلنا نديقو. غير جلس قدامي ونهضرو أنا وأنتي، وحشتك وحشتك والله إلا باش تخرج فيا. لا والله الا العجيبة مرات عمي، الزنجلان مهرق تما في الكوزينة ولا وزوريك ال matériel كله تما مترش. انا ما عرفتش، يقول لك عقلك القرة وقعد في الكوزينة وعافيك وعيط له شي حد ولا الله اعلم شنو يتم. باش يكون عيطوا لاصحابنا القفه بنتي دابا شوي شوية درك بالقفص محمله. ايوا هيدا واها. ايوا نرجعوا للمهم بنتي، قول لي وانت شنو دقي دابا؟ جالسة ياك؟ جالسة يا مرات عمي والله العظيم غير قرصة في الدار وها، ويما كاتبه لك شي في الاسم ديالك والو. شفاش تكتب مرات عمي؟ احنا عندنا شي حاجة باش تكتبها؟ ولا الا كضيعت الرزق الخاي كله، هذيك الاراضي وديك الديور وديك شي فين مشاو؟ ما قوليش باقيين على الاسم ديالها. ايوا ما عاد مرات عمي، انا ما فراسي ما يتعاون، الا شي حاجة على الاسم ديالها ندبر راسها. انا الفتات الخبز اللي ناكلها هنا في الدار ايوا صافي، ما لا نعطيني ما لا نعطيها. ديور التطوان عندها بكريا، هادشي انا اللي نعرف. اما ديك الاراضي وديك الشي هذيك ماشي لبابا، البابا راه مات. الاراضي اللي بقاو لها هذيك اللي ورثت هي الوالدين ديالها، بينها وبين خوتها. ايه بينها وبين خوتها. ايه انا زعما ما نقولش العيبه بنتي، انا غير نحب المصلحة ديالك واها. زعما انت خاصك تتحرك، تعطيك شي بركة، القوم تخدم على راسك حتى انت اولا. دابا تبارك الله انت لقيتي 36 او 38 سنة ياك، دابا هيدا السن ديالك. ايوا تشوف عرفه ديالي انا لا يقيل مسكين يخدم في المرصى، خاه واخا خرج من الحبس وداكشي وبرا على طنجه او مشى يخدم على راسو. الادمي خصو يتحرك يا بنتي، الوقت هذا ماشي بحال الوقت ديالنا حنايا، حنا كنا نجيبو هذا وارده، الوالدين لا يخدموا ويعطيو، دابا الوالدين ما يعطيوش. انت خاصك تتكي على يماك ونقول لها نكتب لك شي حاجة في الاسم ديالك، بعدا على الاقل غير حد ويريه، حد ويريه. لا مرات عمي فاين 36 وفاين 38 غاطب الله، انا ما واقع 20 وما وصلت لا 19 هذا العام هذا، كبرتيني دغيا دغيا كان لما شافها. ايوا ما عاد انا قلت واها. ايوا عاود الادمي باقي صغير خصو يتحرك يا بنتي. قلنا نكتب لك الدار في الاسم ديالك، او بعدا نكتب لك غير هادي شتي هادي الدار ولا نكتبها لك في الاسم ديالك. ولا لا شلا نقر يا مرات عمي، اش ما تكتب لي؟ هي الشراوط اللي على طاري وماشي في الاسم ديالي، اش ما تكتب لي يما؟ انت باقي ما نعرفاشي. يا هاي جات وصافي، اسكت اسكت، انا ما قلت لك والو، اسكت العين اسكت. ايه التقاقب ديال الباب هاي جاه. سنة كدورتي يا العيدة كنتي هنا في الدار؟ لا اسمع الحس في الصالة. والله هاي ما سخرتني وعطيتي يدك للزنقة، شنو هادشي هذا؟ اخيار دابا انت لا تعاقبني، شكون اللي خاصو يعاقب اخر؟ فين كنتي يا المسخوطة؟ فيني فاطمة؟ فاطمة ها فاطمة اخرج يا بنتي اخرج، خالتك عايشة لا نوالي ليك. اودي الله يهديك هاي باش من فاطمة، هذيك خالتي فضلة، هذيك مرات عمي، هاي جالسة في الصالة نقيت لها برير الداتاي، دخلت الكوزينة يما الله يا ودي حال حرب، الزنجلان مهرق، اللوز مترش، شنو هادشي يما؟ اخيار هي هنا. ايوا مزيان مزيان، لقيتي الى البرير الداتاي. ايوا الله يرضى عليك يا بنتي. وفاطمة فيني ما تلاقيتيش بيها؟ كما في راسك شي العيلة الشوقع في الزنقة، الطراريع والضاق والحومه قلا يجريو عليها، ما فين عطات يدها. انا خليت خالتك عايشه مسكينه مرعوبه، انا الوالي عليها انا فتش ما خلينا قنت يا بنتي والله العظيم. انا قلت لها واقيلا كنت لاقات معاك انت ودخلتونا الدار ما نعرف. الله يا يما وعيطوا لها التليفون، والتليفون علاش لقاوه الناس؟ ايوا انت لا نعرف، انا ما عنديش connexion، ما عنديش تليفون باش نضرب لها، وحتى خالتك عايشه مسكينه ما عمرتش هذه النوبة هذه. الا انت عندك شي حاجة ضرب لها بنتي، ضرب لها في سبيل الله. ابقى ديك المراة مسكينه مرعوبه. ايوا لا حول. بعد هيدا نمشي نشوف فضله شني خاصة، شني قالت لك شي حاجة، يكون ما جات عاود تقول لي شري مني الشباكيه حتى نخرج بحالها يما، وديك الساعة نعاود شني قالت لي. لا والله شني تما العيلة قلت دغيا قبل ما سمعنا. ماشي وقته يا يما، ماشي وقته دابا. دخل عندها هيكون الصنت دابا، جات تخلط والله العظيم الا جات تخلط هاد النوبة هادي عواله. هايداك ايوا انا مشيت نشوف شني تحت راسها. يلاه مشيتي لا خايله هضره بالتليفون فاطمة، وديك الساعة رد الخبر على خالتك عايشه وما تقول لي والو قدام هاد خيتي هادي اللي هنا. يلاه مشي يا بنتي الله يرضى عليك. خصني نعمل برنامج دراما نكون نهار نعيش شهوة والله العظيم. دابا يكون مسكين سليمان كيسخر، دابا شوية يجي متقل تبارك الله يا العفاف. جبنك يا بغيوات وجبنك يا بقلاوه، تبارك الله باش نزين هاد الطبلة هادي كاملة نائبه عائلة اوغيش، الله يسمح علينا باش نعيش جوج السطور هاد الصفوف ماشي بحال الايام الاخرين. تما يبقاو الدنيا هانيه العام كامل، كل مرة نهز منهم شتيتو. ما تعطل سليمان، سبحان الله العظيم، ما قلت ما ضاع في الباب. صباغ سليمان اصبر، انا مجا مسكين ومتعقل بلفاف. ها الجاره ديالنا، ها حبيبه، انا حبيبه افتح الله يرضى عليك. ها ديانا، شكون تينا؟ شكون العيلة؟ شكون؟ ان شاء الله يهديك، افتح انا عايشه الجاره ديالك. انا مجا جد شربتها يعاود، يخ الله يخليها سلعه. اسمح لي الجاره ديالنا، اسمح لي ما لا نطلع الشريك حتى لا تكون الحزه. فاطمة ما عطات يدها مع فاين مشات، الا معاك خايده عيط لها، انا مرعوبه اجرى موراها حال حماق، وعطات يدها في الزنقة وجرات جرات، وانا خرجت باش نشوف فيني ما لا نصيبها شي. فتشت في الحانوت ديالكم، فتشت في الحوام كاملين، هبطنا الحومه السفليه، هبطنا البوملو، باقي غير الدار ديالك ما سقسيت شي. ايوا كنت نسقسيك على الله نكون معاك. وعدي انا، وعدي انا، وعدي انا، شنو كذا الحمراء جعلة فاطمة مسكينه. الله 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 ربي، الله يا الزغبيه، الله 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 الله. انا الكامل ديالي ما بقاوش كيهزوني يا الحبيبة. جلس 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 وعاودني بالتفصيل. ايوا قول لي ما هي شي معاك يا بنتي، وصافي انا باش نمشي نوالي ديوري اخرين. ربي السلامة على نهار هذا. لا الحبيبة ديالي ما ضاقتش عليا مسكينه، شحال اللي ما ريتها مسكينه وشحال اللي ما شفتها. الا جات عندي ديك الساعة نصيفطها للدار. يا ربي يا ربي ما على والو مسكينه، وما تجلسش زعما تعاود لي. اجلس خايل، انا جبرتيني عنطانه لا وكاس داتاي ويطب الحلقة ديالك وعاود لي خويا قلبك. اختي انا ماشي بغاتك كيسداتي، خليني فتش على فاطمة مسكينه الكلابه مرعوبه. ربي السلامة، يا المصيبة يا المصيبة فين عطات يدها. وهذه الامانة ماشي يقول لك انا اللي فرطت فيها، انا اللي خليتها تخرج. لا وعدي انا هي العيلة دي الجبل ما يوقع لا والو. خيار اليد الجبل ما لا يوقع نمشي ياك، لا يوقع غير اليد الدينا ياك. ايوا تبارك الله عليك. ايوا ما نقول الكلمة مزيانه انت لا زيد كمال عليا. وحدي وحدي انا ما قصدتش والله ما قصدت. جو مشي فتش على العيلة وديك الساعة جي عاود لي اختي، عاود لي خويا قلبك. الا جا سليمان دابا شوية باش نقول له حتى هو يمشي يفتش معاك. خايله الى جامد علمه، قل له خايله يمشي والد جهاد اللي هنا تحت ويشوف الجهاد الشوابل. ما نعرف انا ما اقدرش نهبط الدم. خايله الله يرحم الوالدين. مسكينه يا مسكينه، الله يا ربي.